الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. شرحنا اليوم نتكلم عن الشاشة عندنا هاي. أول ما تشغلها طبعا كل ما نركبه فيوز، شايفين كل ما نركبه فيوز يطق، تطلع صوت طقة بالشاشة هي، شايفين تطلع صوت طقة وتفصل. من نركب الفيش بالكهرباء تطلع صوت طقة ويضرب الفيوز. يعني دي هين عندنا بالشاشة مشكلة، في شي ضارب. نفكها ونشوف شنو مشكلتها. طبعا الشاشة لا، حتى اللمبة هاي ما تولع، شايفين ما بي لا صوت ولا صورة ولا اي شي، ولا حتى الانارة شغالة، عرفتوا. طبعا نفك المسامير الخلفية هذنا. طبعا عندنا اللوحة هاي، شوفوا ما ادري اذا تبين عليكم، ضاربة هاي قوم هاي صاد ضاربة. الحين نحاول نحصلنا وحدة نفسها، جبناها ما حصلناها، نشوف تصلح. المشكلة ما تبين، وإصلاح الإلكترونيات معقد وصعب حيل وميل. طبعا اشترينا وحدة طبعا مستعملة ب70 ريال، لأنه هذه إذا تتصلح يعني تصليحها مكلف حيل ومعقد، الإلكترونيات والله صعب المشكلة حيل. طبعا اشترينا وحدة غير هاي، نفس الشاشة ونفس المقاس ونفسها كلها، عرفتوا نفسها، بس مستعمل، عرفتوا جبناها ب70 ريال هاي. وهاي تصليح المشكلة الإلكترونيات يعقد وتكلف أكثر من يعني إذا بدأ تصليح بدأ يجوز 100 ريال، 100 وشوي، عرفتوا. طبعا هاي نروح الحين نركبها هين أول شي بالقاعدة، قبل ما نوصل أسلاكها وقبل كل شي، قبل ما نشغل عليها الكهرباء. طبعا أهم شي الراس هذا، شايفين هذا أهم شي وقت تركبونه ما ينقلب. يعني هذا تركيبه عندكم، هذه النقطة تلقون نقطة بيضاء أو حمراء أو شي اللي يكون، شايفين تركب هين عندكم، هين حاطيلكم النقطة أو سهم أو مثلث هين، شايفين ما أدري مبين عليكم، شايفينه هذا لازم تركب عليه، ان درتوها تضرب معاكم، عرفتوا تركب لازم فوق بعضها، شايفين لانه انقلبتوها تضرب معاكم اللوحة. طبعا مثل ما قلنا لكم ما نوصل عليها الكهرباء الا نحطها مكانها ونوصل للاسلاك، مشان ما بي عندكم هذنا مشان ما يتلامس مع الحديد وتضرب ممكن معاكم، او ارفعها احطها تحت كرتونة او اي شيء قبل ما اركبها، او اركبها من مكانها مشان ما تلامس الحديد وتضرب معاكم، عرفتوا. طبعا الحين نوصل للاسلاك كامل، الاسلاك نوصلهن كل واحد بمكانه. الحين ركبناها، نقلبها ونشغل التلفزيون ونشوفه. بعد ما ركبنا اللوحة، عرفتوا الحين نركب الغطاء هذا ونجرب ونشغله. طبعا بعد ما غيرنا اللوحة هذه ركبنا واحدة مستعملة بس شغالة، شوفوا مشى حاله تمام ان شاء الله. طبعا الحين جاهز التلفزيون. طبعا انا موصله مع الاسلاك الوان، ما تشوفوا بيه تغبيش التلفزيون، عرفتوا.